السلام عليكم اخوتي، تبارك الله عليكم كاملين. نتمنى يا ربي يوصلكم هذا الفيديو تكونوا ان شاء الله باحسن الحال نتوما والاهل والحباب ديالكم، وعواشركم مباركة باش كتمناو لكم واهلكم ان شاء الله يا ربي. اليوم اخوتي ان شاء الله بحول الله غادي نوجد معكم واحد الشباكيه بثلاثة ديال الطرق، عجينه وحده. غادي نعمل بحال اللي كتشوفوا هذه ديال بحال كعب غزال معمره باللوز، غادي نعملها شباكيه معمره باللوز. وشكيل اخر اللي غادي نعملو، المهم شكل اخر نتوما غادي تشوفوا معايا. اللي بغات تعرف الطريقة كيفاش غادي نعدلها تبدا معايا من الاول حتى الاخر ان شاء الله. دابا خوتي بلا ما نطول عليكم نبداو بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو بسم الله خوتي على بركة الله في الطريقة التحضير، على بركة الله. نبداو بسم الله على بركة الله في الطريقة اللي غادي نعدو بها الشباكيه ان شاء الله بحول الله. كيف كتشوفوا معايا عندي هنا جوج ديال الكيسان، واحد ديال النوا وواحد ديال الزنجلان. هاد النوا غادي نعملوهم في الماكينة نطحنوهم مع بعضيتهم، ماشي على حسب ماكينة عندي كبيرة معليش صغيرة اللي غادي نطحن كل حاجة بوحديتها، ماشي مشكلة، غادي نشركوا مع بعضيتهم. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا غادي نعملو وغادي نطحنوهم حتى غادي يوليو طحين، ماشي ما خصهمش يكونوا مهرمشين ولا، مهم يكونوا مطحونين مزيان. صافي غادي نشد عليهم على بركة الله. المهم كيف كتشوفوا معايا من بعد ما طحنتو، ها نتوما كيف كتشوفوا راه هو مطحون ولكن ماشي مطحون مزيان. انا بغيت نعلكم مرة يجيني مزيت. شوفوا الكاس ديال الزيت اللي عندي هنايا، الكاس ديال الزيت والكاس ديال الزبدة اللي غادي نخلط بهم الخليط ديالي، راه غادي نضيف منه هنا شتيتو في هاد النوا والجنجلان باش يجي معلق مزيان. ها نتوما دابا غادي نطحنو مرة. كشتو اخوتي زولتها من ديك الماكينة على حساب بقاو لي، المهم مطحونه مزيان. ها نتوما كيف كتشوفوا، شوفوا كيف هي معلكه، ولكن بقاو لي بعض طريفه ستيتوين، غير بعد شي هكذا شي حبات وصافي باش ما يتقبوا لي شي شباكيه. انا عملت انا على حساب هذيك الماكينة كدي لي 800 ديال الغرام، وانا فيها غير ديك جوج كيسان صراحة ما غادي ضروري يبقى شي حبه هكذا. المهم ماشي مشكلة، غادي نعملهم في الغرف ديال العصير كيف كتشوفوا، بالعكس كتجي هكذا كتزيد طحنوا مزيان. ديك الباقي ديال الزيت اللي بقى لي غادي نعملو، غادي نعمل ديك الباقي ديال الزيت، غادي نعمل كتشوفوا الكاس ديال العنبه ديال الزبدة مذوبه noisette، غادي نعملها هيدا وكيجي مخلط مع بعضو كلشي مزيانه بزاف. باقي اللي جربتها كتجي هكذا حسن. غادي نعمل هنايا واحد المغروفه ديال حبه حلاوة، مغروفه ديال حبه حلاوة. ها نتوما كيف كتشوفوا حبه حلاوة مغروفه، غادي نعمل مغروفه. وغادي نعمل مغروف جوج مغارف ديال النافع، ها نتوما كتشوفوا النافع عاود غادي نعمل منه جوج مغارف، جوج مغارف كبارين. هانتوما دابا غادي نضيف عاود واحد غرفة صغيرة ديال القرفه، واحد تقريبا نص كاس ديال الخل، وغادي نعمل واحد القبصه ديال الملح، وغادي نعمل واحد الصفار ديال البيضة، وغادي نعمل حتى صفار ديال البيضة، وغادي نعمل واحد الرويس ديال الخميره حبوب ديال الخبز، وغادي نعمل واحد المغرفه ديال الزعفران، واحد المغرفه ديال الزعفران رانا نسيتها وصافي. وغادي نكمل على اللي باقي لي صافي. دابا من بعد ما خلط داكشي كلشي مع بعضيتو غادي نعمل واحد الخميره ديال 16 غرام ديال الخميره ديال الحلوى، وعندي واحد كيلو ديال الطحين. غادي نضيف على ديك الخليط اللي خلطته، غادي نبقى كيف كتشوفوا كنجمع بيدي باش كنبسبسو باش كندخل كينسجموا مع بعضيتهم. ومن بعد غادي ملي غنسالهم غادي ندخلو من الماكينة، غادي نعمل الماكينة ديال العجين غادي نعجنها. نتوما غادي تشوفوا كيفاش غادي نكمل عليها ان شاء الله يا ربي. وغادي نضيف له واحد راس معلقه صغيرة ديال المسكه نسيتها ما عملتهاش. صافي دابا اللي بقى لي هو غادي نعملها في البول وغادي ندخلها للماكينه نعجنها ان شاء الله. صافي كيف كتشوفوا انا جبت المعجنه، غادي نشد ديك الخليط ديالي غادي نخويه فيها. صافي دابا غادي نشبر واحد الكاس ديال المزهر غادي نعملو، وغادي نعملو في العجانه تعجن. كيف كيف كتشوفوا دابا ديك الكاس الاولاني اللي عملت، غادي عندي كاس الثاني كيف كتشوفوا معايا، غادي نزيد دابا غير النص ديالو، غنزيد غير النص ديالو وغنخليها تعجن. من بعد نشوف واش صافي غير كاس ونص ديال الماء الزهر ولا غنزيد. المهم اللي ما بغاتش تعمل تعجن بالماء زهر، غير كاس الماء زهر وتزيد الماء، ولا تخلط الماء مع الماء زهر، ولا غير الماء، كل واحد حسب. كاين اللي ما كيعجبوش المذاق ديال الماء زهر، انا بصراحة كيعجبني المذاق ديال الماء زهر، انا دائما اي حاجة ديالي كنعملها بالماء زهر، انا كيعجبني الماء زهر. كتشوفوا دابا من بعد الكاس ونص غادي نزيد الكاس النص ديال الكاس اخر، هما جوج كيسان غادي نعملو على حسب باقا ما تخلطتش مزيان. صافي دابا غادي نوقفها. صافي غادي نزع دابا على سطح العمل بعد ما تعجنت مزيان. بصراحة كتدلك من داك الشيء. ها نتوما كيف كتشوفوا وهي مدلوكه على حقها وطريقه. بصراحة على داك الشيء انا كنعجنها في العجانه كتجيني احسن. صافي كيف شفتوا دابا غادي نقسمها. صافي جبت المطلق، ها نتوما بلا ما نخليها هكذا ترتاح نيشان غادي نشبرها على حسب عندي مدلوكه صراحة الله. ها نتوما شوفوا دابا اللي بقى لي هو غادي نعمل لها هكذا، باش غادي نعملها في بلاستيكه ونخليها ترتاح باش نطلقها. صافي خوتي دابا كي شفتوا بعد ما طلقتها غادي نطويهم هاد الطويات هادو، غادي نعملهم في واحد البلاستيكه وغادي ندخلهم من النيبره حتى نغدا ان شاء الله، عاد غادي نكمل عليهم ان شاء الله يا ربي. خوتي كيف شفتوا العجين ديالي بيتها في النبيره كيف كتشوفوا معايا راه كتصبح، واخا انا عامله على ديك القبصه شتيتو ديال الخميره ديال العجين ما كيوقع على حتى حاجة. عن التجربة ديالي ماشي اول مرة غادي نعملها. كيف كتشوفوا ها العجينة ديالي ها نتوما دابا غادي نشبر. انا بديت صافي كيف شفتوا رانا بديت كنعدل، عدلت هاد الحبات وغنوريهم لكم. الكعيبات بالنواد ديال الشباكيه، المهم شباكيه معمره باللوز، وهاد الشبيكه هادي كيف كتشوفوا معايا، والنواه عندي معدل العقدة ديال اللوز معدله بحال اللي كنعملوا فيها البريوات ولا الكعاب ولا اي حاجة، هذيك نفس العقدة. ال matériel اللي غادي نحتاج وكل واحد اللي عنده، يا المطلق يا هذيك القطاعه، المهم اللي عندكم. صافي اخوتي دابا غنشبر، غادي نطلق العجين ديالي. ملي غادي نطلقها غادي نوريكم كيفاش غادي نعمل الشباكيه في الاول، كيفاش غادي نعدل ديك الكعيبات ديال الشباكيه. يلا خوتي هانتوما غادي تشوفوا، غنوريكم الطريقة من الاول ديالها حتى بالتفاصيل كيفاش غادي تكون ان شاء الله يا ربي. صافي اخوتي كيف شفتوا معايا، ها انا من بعد دابا ما طلقتها، انا راه عندي الماكينة ديال باش كنطلق بها، انا ما كنطلقش بصراحة الله، شريتها وصافي والله عمري ما طلقت بها بصراحة، كيعجبني هكذا بيدي حسن. دابا كيف كتشوفوا هاد الحاشية هذه اللي كتشوفوا هاد السنينات هما اللي كنعملوهم هنايا في الحاشية. انا تنزيد نوريكم هنايا كيف كتشوفوا معايا شي هاد الحاشية هذه كنعملها هنايا، كنعملها هنا وكنتكي بيدي. ها انتم كيف كتشوفوا معايا، ها انتم عاود كنجي هنايا عاود كنتكي. ها انتم شفتوا دابا غادي نشبر من هنايا ما تقطعتش. صافي غادي نشبرها. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا شفتوا دابا كنشبر هادي كنطويها عند هادي هيدا، وكنهبط هادي عاود وكنعملها فوق منها هيدا، وكنشبر من هاد القنوته هادو كنقلبها قنت عند القنت كنتكي عليه مزيان هيدا وكنقلبها. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا شفتوا كنشبرها من هنا كنتكيها من هنا وصافي كنزلها. شفتوا غادي ننزلها عاد نوريكم اخرى. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا هنا غادي نشبر هيدا وهادي، كنهبط هادي كنلصقها مع بعضيتها، عاود كنهبط هادي كنعملها فوق منها. شفتوا كنقلبها، ملي كنقلبها هاد الراس عند هاد الراس كنعملو هيدا. ها نتوما باش كنلصقو مزيان مع بعضيتو ديك الساعة كنقلبها. ها نتوما كيف كتشوفوا صافي كنشبر هادو كنزيد نلصقو مزيان كنزلها. وكنعمل لها هايدا. ها نتوما كتشوفوا كيف كتجي. عاود غادي نزيدكم اخرى. ها نتوما عاوتاني، ها شوفوا هادو كنطويها هكذا، كنطويها شفتوا. عاود نشبر هادي من هنا ونشبر نهبط عاود هادي وكنعملها، عاود كنعمل فوق منها، كنزل فوق منها، كنقلبها، ها كنشبر هاد الراس عند هاد الراس هذا وكنطوي هيدا. ها شفتوا كنتكي عليه مزيان باش كيشبر، الساعة كنقلبها. ها نتوما خوتي كيف كتشوفوا ساهله. ها كنشبر عاود من هنا وكنشبر من هنا هيدا. ها نتوما صافي. دابا غادي نوريكم الكعيبات كيفاش غادي نعمل لهم. ها نتوما دابا غادي نطلق هذه عاود شتيتو صافي. هذه دابا غادي نشبر، غادي نوريكم هيدا. غادي نشبر وغادي نعمل هكذا، حيت كنعملهم غير ستيتوين ما كنعملهمش شي كبارين. انا قلت لكم غير 7 ديال الغرام صافي. كتشوفوا هيدا عندي ديك النواة اللي قلت لكم، ها هو. غادي نشبر وحده هيدا وغادي نعملها هنا، المهم بحال الكعيبات، وغنطويها هيدا. ها نتوما شوفوا غنطويها وغادي نعمل لها هيدا. ها بحال اللي كنعدلو الكعب، كنجي هنا باش كنتكي عليها مزيان باش ملي كنجي نقليها ما كتحليش. انا بصراحة كل عام كنعمل هاد الشتيتو هيدا ديال الكعيبات، ولكن ما عمري الصراحة ما تقاسمتهم معاكم. دابا هاد النوبة قلت علاش لا، ربما شي واحد يبغي يزين هكذا يعمل هاد الطريقة. هي نفس هي العجينة الشباكيه صافي. كي شفتوا تسكيتها مزيان، غنشبر القطاعه وغادي نقطعها عاود. ها نتوما خوتي، ها نتوما صافي. غادي ننزلها هنايا عاود، غادي نوريكم وحده اخرى. كي شفتوا خوتي الطريقة ساهله، بحال اللي كنعدلوا الكعب، بحال اللي كتعدل الكعب، بحال كتعمل ديك العقدة ديال اللوز وصافي. ها نتوما كيف كتشوفوا كتشكلوها بحال الكعيبه وكتنزلوهم وصافي، كتخلي تكملوا اللي باقي تتساليو. المهم ملي غادي نسالي كلشي غادي نرجع لكم باش ان شاء الله يا ربي باش تشوفوا كيفاش غادي نقليهم. غير شنو خصكم تكيو عليهم مزيان باش ما يتحلوا لكمش. هذا هو خوتي. هانتوما غنزيد نقلبها هكذا على حسب هذا هو الوجه ديالها. غادي نشبر هذا المرشم هذا كيف كتشوفوا معايا. هانتوما ها صافي. من بعد ما صافي كيف كتشوفوا دابا غنشبر. هانتوما كيف كتشوفوا غادي نشبر من هنايا من هاد القنيت هذا، وغادي نجي هنا وغنتكيها مزيان صافي، وغادي ندورها صافي. كنجي اي مطع كنشبرها هكذا. هانتوما شفتوا غادي ننزلها عاود، غنجيب اخرى. هانتوما كنقلبوا، كنقلبها هكذا، كنقلبها كيف شفتوا. كنجي لهاد القنت هذا وكنشبرو، كنتكي هنايا ومن بعد كندورها. ها صافي هنايا، ها صافي شفتوا. صافي غادي نكمل عليهم بحال اللي عملت الاولانيين، غادي نكمل حتى هادو وغادي نساليهم، وغادي تشوفوا في اللاطه اللي غادي صافي اللي عدلت اللي غادي يبقى لي هو غادي ندوز باش نخليهم، ما كنخليهم لا تيشتافوا لا حتى حاجة. كما كنساليهم كنبدا ملي بديت بهم الاولانيين وكنعملهم يتقلاو وصافي خوتي. كيف كتشوفوا بعد ما ساليتهم انتوما الشكل اللي عملت هذا وهادو اللي عملتهم بحال الكعيبات وهادي صافي. دابا غادي نقليهم كيف كتشوفوا. غادي نعمل دابا يطيبوا، ها هما عندي كيف شفتوا معايا. غادي عندي سخونة، ها نتوما كيف كتشوفوا ملي كيتحمروا كنحركهم هيدا باش كنقلبهم. دابا غادي نجبدهم وغادي نعملهم في العسل. العسل باردة صافي. ها نتوما شفتوا كنغطسها في وسط العسل. كي شفتوا هادو عاود عملتهم حتى هما صافي. من بعد ما انت كيف كتشوفوا معايا رانا كنقلي هادشي بالليل. ها نتوما الضو كيبان لكم، المهم ماشي بحال النهار اللي كيكون بالنهار. صافي كنغطسوهم في العسل وغادي نعمل ياخا كيدخلوا هادو ندخل فيهم العسل. غادي نعمل هادو عاود. كيف كتشوفوا اخوتي ها نتوما بعد ما ساليتها هاي اخرى عاود كيف كتشوفوا معايا. دابا غادي نعملها في بلاطو ديال التقديم ان شاء الله يا ربي. غادي نعملها في واحد البلاطو هنايا. بنات كي شفتوا بعد ما ساليتها ها نتوما كيف كتشوفوا كيف كتجي صراحة الله. هادو معمرين بالنوا كيجيو ما شاء الله باللوز. المهم انا كنقول حنا كنقولوا النوا كتجي معمره غزاله هذه. وهذه ها نتوما كيف كتشوفوا شبكة عاود كتجي حتى هي هشيشه ولذيذه غزاله. ها نتوما خوتي كيف كتشوفوا معايا، شوفوا كيف كتجي ما شاء الله غزاله. وهذه كذلك. وهادو ها نتوما كيف كتشوفوا عاوتاني ها كتجي ما شاء الله غزاله. كنتمنى تنال الرضا ديالكم وتعجبكم ان شاء الله وتجربوا هذه بعدا كتجي ما شاء الله غزاله. كنتمنى على ربي تجربوها وتنال الرضا ديالكم وتعجبكم. واللي باقا اخوتي ما ضغطتيش على ديك الزر الاحمر تضغط عليه باش يوصل لك كل جديد ديالي ليلى والاصدقاء والحباب ديالها ان شاء الله يا ربي. وهذا ما كان اخوتي. دابا بغيت نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة وشكرا.